السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. النهارده هنعمل مع بعض الغريبه العسل دي، وهقولك على الطريقه والمقادير اللي هتخليها ناجحه معاكي من اول مره، من غير ما تشقق منك ولا تلزق بقى في ايديك وتضطري تدخليها التلاجة. وهقولك قد ايه بتكون دايبه دوب. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، ولو لسه ما اشتركتش في القناه يلا حالا اشتركي في القناه علشان يوصلك كل فيديو بنزله. ويلا بقى بينا نشوف هنعمل الغريبه الحلوه دي ازاي. المقادير اللي هنحتاجها بسيطة جدا، عبارة عن 500 جرام دقيق منخول، 250 جرام سمنة بلدي من التلاجة، 125 جرام سكر بودر منخول. طيب لو ما عنديش ميزان وهعاير بالكوباية، هتعايري 4 كوبايات دقيق ممسوحة، كوبايتين سمنة، كوباية سكر. يعني السمنة نص الدقيق والسكر نص السمنة. تمام. أنا هنا استخدمت دقيق الضحى ورأيي فيه إن هو ممتاز. تقدري تستخدمي دقيق الضحى أو دقيق خاص بالكحك والبسكوت. تمام. والنهارده هعمل غريبه بالسمنه البلدي، بتخلي طعمها وريحتها تحفه. تقدري تستخدمي اي نوع سمنه بتفضليه، بس اهم حاجه تكون سمنه مش زبده. تمام. واحنا شغالين دلوقتي هقولك على الطريقه اللي تخلي الغريبه ناجحه معاكي من اول مره، سواء عايرتي بالكوب او بالميزان. هجيب طبق عميق وهبدا انزل بالسمنه. السمنه لازم تكون من التلاجة يا جماعه، ما ينفعش سمنه سايحه. تمام. بس انا كسرتها كده علشان تكون سهله على المضرب. عايزه اقول لكم الغريبه بالسمنه البلدي طعمها وريحتها تحفه، فحاولوا تعملوها بسمنه بلدي. وده السكر البودر بعد ما نخلته. لازم ننخل السكر البودر علشان ما يكونش فيه اي تكتلات. هقلب السكر كويس جدا مع السمنه علشان لما اشغل المضرب السكر ما يطيرش في كل حته. ودلوقتي هبدا اشغل المضرب الكهرباء، وفي الاول كده هشغل المضرب على اقل سرعه. تمام. وبعد كده هعلي السرعه على الاخر، وهفضل اضرب فيها لحد ما يبقى قوامها كريمي. وفي نص الوقت هوقف المضرب وبالسباتولا هبدا الم اللي في الجوانب. وهكمل ضرب لحد ما يبقى قوامها كريمي. لو ما عندكيش مضرب كهرباء مفيش مشكله خالص، هتضربي بايديكي، بس هياخد منك وقت شويه علشان يديك القوام الكريمي ده. هفضل اضرب فيها لمده 10 دقايق. لحد هنا المضرب مهمته انتهت. شكرا للمضرب، ولا ما قصرت. هكمل عجن بقى بايديا. هبدا اضيف الدقيق بالتدريج. تمام. مش هضيف الدقيق كله مره واحده. وهبدا الم العجينه. الغريبه طبعا ما بتتعجنش، يا دوبك نلم العجينه بس. زي ما قلت لك في اول الفيديو، ازاي الغريبه تطلع معاكي ناجحه من اول مره، انك تضيفي الدقيق بالتدريج. لكن لو ضفت الدقيق كله مره واحده، هتلاقي في الاخر الدقيق امتص كل السوائل والعجينه شققت معاكي ومضطره تضيفي عليها سمنه. فيفضل نضيف الدقيق بالتدريج علشان طبعا الدقيق بيختلف من نوع لنوع. تمام. ولو لقيت العجينه بتلزق في ايديا هبدا اضيف لها شويه من الدقيق، مش هضيف الدقيق كله. هسيب شويه على جنب كده وهبدا الم العجينه لحد ما توصل معايا للقوام المناسب. خلاص انا وصلت كده للقوام المناسب للعجينه. وده اللي باقي من الدقيق، وزنتهم 57 جرام بالظبط باقيين من الدقيق. هسيبهم كده على جنب وهبدا اعمل اختبار للعجينه. هاخد قطعه من العجينه كده زي ما انتم شايفين، وهكورها ما بين ايديا، وهضغط كده بصباعي. شايفين ما شاء الله العجينه مظبوطه جدا، ما شققتش معانا ولا بتلزق في ايدينا ولا اي حاجه خالص. لكن لو كنت ضفت الدقيق كله مره واحده كانت هتشقق معايا وكنت هضطر اضيف عليها سمنه. لكن كده مظبوطه جدا وهنبدا نشتغل بيها على طول. ومحضره هنا معايا فستق للتزيين، بس اهم حاجه ما يكونش فستق مملح. ومعايا لولي بنجيبه من محل مستلزمات الحلويات، بنحطه على الغريبه بيخلي شكلها حلو قوي. تمام. هبدا اخد قطعه من العجينه وهكورها كده ما بين ايديا، وهحط عليها فستقايه واضغط عليها ضغطه بسيطه كده، يا دوبك بس الفستقايه تلزق في العجينه. تمام. حلو قوي كده. ومحضره جنبي صاج ما دهنتوش اي ماده دهنيه. وهنكمل بنفس الطريقه. انا بكور بس العجينه بس، ما بضغطش عليها بايديا خالص، يا دوبك بحط الفستقايه واضغط عليها ضغطه بسيطه خالص، مجرد بس الفستقايه تلزق في العجينه. تمام. انا عايزه الغريبه كلها تكون نفس الحجم، علشان كده انا حاطه جنبي ميزان بوزن العجينه كل قطعه 12 جرام، علشان في الاخر الغريبه كلها تكون نفس الحجم ويبقى شكلها حلو قوي كمان. بالنسبه للتزيين ممكن تزيني بسوداني او تسيبيها ساده، مفيش اي مشكله خالص. هعمل معاكم واحده كمان وهحط عليها 3 من اللولي. اللولي ده بيدي شكل حلو قوي للغريبه.
شايفين شكلها حلو قوي. وممكن كمان نعمل شكل تاني بقمع الكريمة. هنضغط بس ضغطة بسيطة كده في نص العجينة بالقمع، بيديها شكل حلو قوي كمان. وهنحط كمان 3 من اللولي. عايزة اقول لكم يا جماعة علشان اكون صريحة معاكم، اللولي ده عبارة عن شكل بس، لكن هو ناشف جدا. لما تيجي تاكليه بتلاقيه ناشف جدا، يعني ممكن تستغنى عنه، مش مهم خالص. عايزة اقول لكم لو عملتم البس الغريبة بالسمنة البلدي مش محتاجين اي تزيين، هي كده لوحدها طعمها تحفة. ودي كل الكمية اللي عملتها من نص كيلو دقيق. هندخل الغريبة الفرن على الشبكة في النص على درجة حرارة 160. هنولع الفرن من تحت بس، مش هنولع الشواية خالص. ركزوا بقى في حجم الغريبة قبل ما تدخل الفرن، وده حجمها بعد ما طلعت من الفرن. شايفين ما فرشتش معايا، وطعمها وريحتها تحفة. ازاي تعرفي ان الغريبة استوت؟ وهي في الفرن بطرف سكينة كده هترفعي واحدة من الغريبة، اول ما تلاقيها خدت اللون البيج الفاتح ده زي ما انت شايفة، على طول هتطلعيها من الفرن حتى لو كانت لسه طرية. اول ما تاخد اللون ده معناها ان هي استوت خلاص، وتطلعها من الفرن فورا. شايفين قد ايه دايبة وحجمها حلو قوي، وطعمها بالسمنة البلدي خطير. وما تنسوش النصيحة اللي قلتها لكم في الفيديو، لما تيجوا تعجنوا تضيفوا الدقيق بالتدريج علشان تطلع ناجحة معاكم ومظبوطة جدا جدا. اتمنى لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير، ولو لسه ما اشتركتوش في القناة اتمنى تنوروني وتشتركوا في قناتي. اشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.